الله احنا ليش الشيعة ما يتوسلون الله؟ لأن الله شوهوا صورته بهذه جهنم، منتقم ومعذب. التجأوا إلى للزهراء، للزهراء ما عندها عذاب، ما عندها انتقام، كلها رحمة. التجأوا إلى الحسين، الحسين فقط كله رحمة، دائما يتوسلون بالحسين، يتوسلون بالعباس. ليش ما يتوسلون بالله؟ لأن الله صورته مشوهة عند المسلمين، صورته مشوهة لأنه عنده عذاب. يعني صدام هم عنده ثواب هم عنده عذاب، يعني صور مثل صدام. بالنظرية الثانية سوف ترون أن هذه الجنة وهذه النار أساسا خلاف العقل. والله أنت تصوروا هذه الجنة الموجودة، يعني أنا أسميها حظيرة أغنام، أنا أسميها طالب مال مطاية، يعني فقط أكل وشرب وزواج وشرب خمر، يعني أي معلم من معالم الإنسانية ما موجود. فالإيثار مثلا، إبداع، شغل، أمومة، حتى الأم هم مسكينة هناك ما تقدر تولد، لأن الولادة بها وجع، وأنه الجنة ما بها وجع، بس ناكل ونشرب شنو؟ لأن هاي فقط غرائز حيوانية. هاي الغرائز الحيوانية دول الهمج العرب الجاهليين كانوا يكيفون عليها. احنا قطعا اذا الله قال لي اطب للجنة، انا اول من يرفض دخول الجنة، وبل افضل دخول النار. لماذا؟ لان بها احساس انساني، بها مواساة للمحرومين المعذبين. انا بالجنة شو اسوي؟ زين يوم يومين سنة سنتين قريبين، طبعا لما يشوفون حرير وسندس وكذا، حور عين، حور عين للنساء ماكو. مسكينة هذه المرأة الزوجة الصالحة تنتظر هذا زوجها، هو عنده 1000 حور عين، عود ايش وقت يوصل سراها؟ هي ما عندها، لازم تنتظر فد مليون سنة، وكل مرة يجامعها بالروايات يقول 500 سنة. زين 500 سنة هو 1000 وحدة أقل شيء. زين وهاي خطية الزوجة، يعني واقعا لازم النسوان أول ما يعترضون على هيك جنة، ما يصير بس الرجال عنده. ليش؟ شوف ذاك الزمان الثقل على الرجال، مو هي الفتوحات والجهاد بس الرجال. الله والنبي يريد يطمعهم بالجنة، إذن لازم أكو حور عين، لأنه العرب مشوهين على الحور عين، على المرأة مشوهين.